Hello hello، وش احوالكم يا جماعه؟ البارح ما جيتش طليت عليكم، توحشتكم على الاخر. ما جيت نحكي معكم شوية في القناة نتاعي. بعثت لكم message، قلت لكم not in the mood، اما جيت نسال عليكم خاطر توحشتكم. معناتها تهني، وحتى كي نبدا مانيش active sur les stories نتاعي راني تلقاوني في القناة، معناها نحكي معكم شويه، خاطر بالرسمي تخليو عليا بلاصه. donc ما نجمش، الله غالب، حاجة اقوى مني، ما نجمش نقعد ما نحكيش معكم جملة جمله. حاسيلو كي قلت لكم هكاكا جاوني plusieurs messages، بالرسمي ما حليكم والله. قداشني en fait فازيت كيما هكا، je me rends compte اللي j'ai de la chance واللي بالحق j'ai de la chance بالرسمي على الاخر على الاخر، اللي عندي عباد كيفكم انتوما تحبوني sincèrement et sans rien demander en retour en fait. Et ديك الحاجة اللي تمسني على الاخر، qui me touche، c'est que ما تستنيو في حتى شيء مني انا، juste تحبوني comme je suis et تصاروش قداش انا زاده نحبكم. Énormément de messages du genre هيا يزي وديما احنا الكل on passe par اوقات خايبين برشا برشا. حاسيلو منهم une page، حاسيلو une page نتاعي انا بعثت لي des paragraphes، راني قريتهم، ما جاوبتكش صحيح mais راني قريتهم، باش نجاوبك توا d'ailleurs، قدريتهم مخر. Des paragraphes هكا تواسي فيا وكل، alors que j'ai rien dit، juste قلت مانيش في ال mood، معناها او ما قلت حتى شيء اخر. وبرشا برشا ميساجات صاروا لها انا معاك در شنو وما تخافش، برشا برشا ميساجات، alors que je n'ai absolument rien dit، juste قلت لكم مانيش في ال mood، توحشكم، جيت نسال عليكم. هنايا شنو برنامجكم؟ تعملوا قهوة في الدار؟ Mais جاوني باهي راهو يا جماعه، ما تخافوش عليا، راني je vais très très bien الحمد لله. غبت عليكم امبارح مش معناها باش نغيب عليكم اليوم. En tout cas تو باش نمشي نعمل ضوافري، ça fait hyper longtemps ما عملتهمش، وقيل je pense و لازمني نقص القصه، اما اغزرو طويلة مش normal وتجي على وجهي كل مرة هكا، واصلا ما عادش تجي rideau توا، فتجي rideau ما عادش تجي قصة عادية القدام معناها، وانا ساعات نحب نحطها هكا القدام. Voilà، sinon يا جماعة الطقس سخون سخون اليوم، سخون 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 تاع بالرسمي. احنا ما عندناش transition بين الربيع والصيف، direct ماشي للصيف، نقول لكم من توا عليها. Bref، خلينا نمشي تصور لكم، قولوا لي اختاروا معايا ضوافري، نخمم بين روج والا bleu والا حاجة اخرى complètement. تصور لكم حاسين وانتم اختاروا معايا. À toutes.